Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va voir comment rédiger une lettre d'invitation. Je vois كيفاش نكتبوا la lettre d'invitation. Déjà, شفنا la lettre de demande d'autorisation. تقريبا c'est la même chose. كاين واحد الاختلاف بسيط في le corps de la lettre. تنوصلوا le corps وغنشوفوا هذا الاختلاف اللي كاين في la lettre de demande d'autorisation مع la lettre d'invitation. Donc toujours ici on écrit la ville plus la date. نكتبوا المدينة مع لا دات. ناخذ مثلا غابة الرباط، ندير فاصلة لو نهار، مثلا نهار 23 مثلا لو 23 شهر 10 مثلا 2021. هنا ممكن تكتب بهذه الطريقة، ممكن تكتب لو 23 باغ اكزومبل أكتوبر 2021، ممكن دير هنا أكتوبر. تنجيو هنا تنكتبو المعلومات ديال المرسل، معلومات المرسل هنايا. مثلا حنا في هذه الرسالة المرسل غادي يكون مثلا النادي الثقافي والفني، النادي الثقافي لو كلوب ارتستيك اي كولتوريل. ممكن تهضر بصفة لي زيليف دو لا تخوازيام اني، التلاميذ ديال السنة الثالثة إعدادي. دونك هنا على حساب السوجي اللي تاتاك، تتقرا الموضوع اللي تاتاك هو باش تحدد شكون المرسل وشكون المرسل إليه، تيحددوه لكم في لو سوجي. دونك هنا كما قلنا لو كلوب artistique et culturel. نكملو المعلومات ديال المرسل، تنزيدو هنا اش من كوليج. مثلا تنديرو كوليج، ناخذ واحد المثال عطا بنو سينا، امام علي، اللي عجبك. المهم السميه ديال الكوليج فاش نتا كتقرا، مثلا كوليج امام علي. لا فيل هنا غابه، كدير واحد الفاصله. ممكن تزيد هنا حدا المدينه كتزيد الكود بوستال، واحد الكود. كل مدينه عندها الكود ديالها، تكون 5 الارقام 6 الارقام تكتبو هنا. وهنا كتكتب إلا عندك الجيميل مثلا، ممكن نديرو فيه مثلا كلوب ارتستيك @ جيميل بوان كوم. ممكن نزيدوها كلوب ارتستيك @جيميل بوان كوم. مزيان. دابا سالينا من المعلومات ديال المرسل، ندوزو للمرسل إليه. تنجيو هنا الوسط، تنديرو إلى مسيو، إلى السيد. هنا دونك هنا غادي نصيفطو واحد الرسالة للمدير ديال المؤسسة، دعوة، رسالة دعوة لمدير المؤسسة مسيو لو ديريكتور. ديريكتور دي كوليج، السيد مدير مؤسسة ولا إعداديات كوليج. وكدير نفس السمية اللي عندك هنا، نفس الكوليج فاش كتقرا كوليج الإمام علي فيرغول غابة الرباط. مزيان. دابا سالينا من المعلومات ديال المرسل إليه. تندوزو دابا لوبجي. تنجي هنا تنكتب اوبجي، اوبجي جوج نقاط انفيتاسيون، تنكتبو فيه دعوة انفيتاسيون بوان. دابا لا فورمول دابيل ديما تنديرو فيها مسيو لو ديريكتور، الا كانت مرات نقول لها مدام ولا ديريكتريس على حسب الموضوع كما قلت لكم. دونك هنا غادي نديرو مسيو لو ديريكتور. دونك هاد الدي تنكتبها ماجيسكول زعما احتراما للمقام ديالو، فيرغول. دونك دابا غادي نهضروا على الفرق اللي كاين بين لا لتر، هاد رسالة الدعوة ورسالة طلب الإذن. في رسالة طلب الإذن قلنا في لوكور فيه جوج ديال الفقرات، مي في هاد لا لتر تيكونوا عندنا ثلاثة. الأولى اش نديرو فيها؟ في لا بروميير ايتاب ولا لو بروميير باراغراف تنانونسيو ليفينمون، جانونس ليفينمون، تنقول ليه شنو غادي نظم، شكون اللي غادي ينظمو، التاريخ ديالو، تنصيفطو ليه دعوة، وتنحددو ليه المكان والزمان فاش غادي يدير، فاش غادي تنظم داك العرض مثلا، ولا داك النقاش، ولا ديك الندوة، على حسب داكشي اللي غنظمو. نبداو بواحد ليكزومبل ديال لو بروميير باراغراف. مثلا دابا درنا هنا لو 23
غادي نحددو واحد التاريخ لهاد الحدث، نديرو مثلا لو 30 أكتوبر de l'année en cours. نهار 30 أكتوبر من السنة الجارية، ممكن تبدا بهاد العبارة، ممكن تجي تكتب ديريكت لو كلوب ارتستيك اي كولتوريل دو نوتر كوليج اورغانيزوها وتتكمل. ممكن تبدا بالتاريخ، ممكن تخلي التاريخ على الاخر. حنا بدينا بالتاريخ دابا. نوتر تدير فيرغول، نوتر كلوب اورغانيزوها. غادي ينظم اون اكسبوزيسيون فوتو، غادي ينظم واحد معرض ديال التصاور على واحد الموضوع سور لو réchauffement climatique. ينظم واحد التظاهرة على الاحتباس الحراري، والأخطار ديالو مثلا ايسي دونجي. مزيان. دابا سالينا المرحلة الأولى في الفقرة الأولى، في الفقرة الأولى. دابا غادي نصيفطو ليه الدعوة. غنقول ليه مثلا سيت اوكازيون، في هذه المناسبة، nous avons l'honneur، لدينا الشرف، باش ندعيوك، لدينا الشرف لدعوتك. nous avons l'honneur de vous، ماشي لدعوتك، دو فو ديما تنستعملو هاد فو ديال الاحترام، ديال لا بوليتيس. ما غاديش نقول ليه دو تانفيتي، ما غاديش نستعملو تي. فو دو انفيتي، vous inviter à cette، باش ندعيوك لهاد التظاهرة مثلا، لدعوتك إلى هذه التظاهرة، cette manifestation. دابا مزيان. دابا سالينا، كنا حددنا التاريخ، حددنا الحدث، صيفطنا ليه دعوة. دابا بقى لينا نحددو ليه مثلا فين غدار هاد التظاهرة ولا هاد المعرض، فين غيدار ومع الساعة. سيت مانيفستاسيون كي سو تياندرا، غادي تكون كي سو تياندرا مثلا دون لا غروند سال، القاعة الكبيرة ديال الكوليج، دو كوليج، انطلاقا ابارتيغ دو 10 انطلاقا من العشرة ديال الصباح. دابا سالينا الفقرة الأولى. غندوزو للدوزيام باراغراف. دونك هنا نزيد واحد الملاحظة بالنسبة للبروميي باراغراف، حاولوا تخليو واحد جوج مربعات كل بداية ديال شي باراغراف. هنا غتخلي جوج مربعات، تخلي جوج هنايا. دوزيام باراغراف قلنا اش غادي نديرو في دوزيام باراغراف، غادي نقولو ليه شنو هو المطلوب، شنو هو المطلوب منو باش كونطون تنعتمدو على الحضور ديالكم sur votre présence، désolé, sur votre présence. نعتمدو على الحضور ديالكم en tant que، ديما تحاولوا ديروا هاد الافراز بصفتكم، تتحددوا شكون هو هاد السيد. بصفتكم en tant que مثلا cadre pédagogique، cadre pédagogique. بصفتكم مثلا مسؤول تربوي ولا بيداغوجي، cadre pédagogique et responsable. داكوغ، نخليوها غير cadre pédagogique pour assister. دونك هنا قلنا ليه غير يجي يحضر، ما غادي يجي حتى شي حاجه دير. ممكن تطلب منه يجي يقدم شي عرض، ممكن يجي هو اللي غادي ينشط هاد التظاهره، ولا غير يجي يحضر بوغ اسيستي. ممكن يجي غير يحضر، اسيستي ايفينمون. سالينا الفقره الثانيه، بقات لينا الفقره الثالثه، غادي نطلبوا منه باش ياكد لينا الحضور ديالو. دونك هنا غادي نطلبوا منه الحضور ديالو. دونك الفقره الثالثه غادي نطلبوا منه باش ياكد الحضور ديالو. غنقولوا ليه مثلا غادي نكونوا فرحانين الا جيتي تحضر معنا. نو سيغون، غادي نكونوا
heureux. Heureux ولا ممكن نقولوا nous serons ravis. غادي يحصل لنا شرح nous serons heureux de vous accueillir. باش نستقبلوكم de vous accueillir. Et vous prions نطلبوا منكم باش تأكدوا الحضور ديالكم. Vous prions de confirmer votre participation. المشاركة ديالكم votre participation par le biais d'un mail à l'adresse suivante ou bien au courriel suivant. Un mail, courriel suivant. تنطلبوا منكم باش تأكدوا لنا الحضور ديالكم بواحد الميل غترسل لينا في هاد لادريس، وكتعاود تكتب ليه هنا هاد الجيميل، تتعاودوا تكتبوا ليه هنا باش يصيفط لك فيه التأكيد ديال الحضور ديالو. دونك سالينا دونك تبقى لينا غير ديك لا فورمول دو بوليتيس، عبارة ديال الاحترام دون لاتونت، في انتظار دون ريبونس، جواب دون ريبونس فافورابل، في انتظار جواب إيجابي، فيرغول. nous vous prions nous vous prions de par exemple d'accepter nos sincères salutations. Nous vous prions d'accepter nos sincères salutations. تقبلوا ولا التحيات ديالنا الحاره بحال هكا. كاينين بزاف ديال لي فورمول دو بوليتيس. ممكن نقولوا par exemple dans l'attente de vous recevoir, nous vous prions de croire en notre profond respect et en notre considération. Donc هنا تدير la signature de point. كتعاود مثلا الممثل représentant ممثل ديال داك الكلوب، حيت واحد اللي غيكتب ديك الرساله représentant du club artistique. دونك وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو. ما فهمتوش شي حاجه خليوها ليا في كومونتير، بغيتو نعاودو نديرو امثله اخرين راه نديروهم ماشي مشكل. وبالنسبه لي فورمول دو بوليتيس و لي فورمول وي لي فورمول دو بوليتيس راه كاينين بزاف، وكما قلت لكم حتى هنا راه كاين بزاف ديال الطرق باش تبدا لا ليتر ديالك، سواء تبدا بلا دات، سواء تبدا بليفينمون ديريكت، وكاينين عبارات بزاف ديال لا بوليتيس ديال الاحترام. الا بغيتو نعاودو في شي فيديو اخر نهضروا عليهم. Donc j'espère que vous avez bien compris. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo.